فن السرور، مثل فن السرور. فن السرور نيجي لجو النص يعني. أول شي تعريف بالكاتب. من هو كاتب النص؟ أحمد أمين. واحفظ اسم كاتب النص. من الاسم ما بدناش يعني. من هو أحمد أمين؟ هو أديب مصري وأديب ومفكر مصري. أهم الأعمال هاي مكانته يعني. مكانته الثقافية أو الأدبية. إذا من هو كاتب النص؟ أحمد أمين. احفظ اسم كاتب النص. مكانته الثقافية والأدبية هو أديب ومفكر مصري. أهم الأعمال التي قام بها. أول شيء عمل في جامعة القاهرة. 2 أنشأ مجلة الثقافة. إذا مجلة الثقافة لمين ثاني؟ لأحمد أمين. ممكن يسألك أنشأ. من هو منشئ مجلة الثقافة؟ منشئ مجلة الثقافة هو أحمد أمين. ممكن أي معلومة يجيها الدائرة. 3 شارك في إخراج مجلة الرسالة. هاي أهم الأعمال اللي قام بها أحمد أمين. إذا أولاً عمل في التدريس في جامعة القاهرة. هو الذي أنشأ مجلة الثقافة. من هو منشئ مجلة الثقافة؟ نقول أحمد أمين. شارك في إخراج مجلة الرسالة. اذكر طبعاً مش الدائرة هسه. اذكر أهم مؤلفات أحمد أمين. أهم مؤلفاته أو نسميها آثاره الأدبية. آثار ثانية يعني مؤلفات. آثاره الأدبية أو مؤلفات أحمد أمين. عندنا فجر الإسلام، كتاب اسمه فجر الإسلام. طبعا أسماء الكتب مطلوب حفظ كل كتاب من مؤلفه، لأن يجي مثلا صاحب كتاب فجر الإسلام هو بخرج بعد أسماء. 2 ضحى الإسلام. هاي أسماء الكتب اللي ألفها أحمد أمين. فجر الإسلام، ضحى الإسلام. 3 فيض الخاطر. وأهم نقطة، من أين أخذ هذا النص؟ من كتاب فيض الخاطر. فيض الخاطر هو الذي أخذ منه هذا النص. يسأل من أين؟ دائرة. نص فن السرور أخذ من كتاب وبعطيك خيارات. فيض الخاطر. هاي التعريف بحياة الكاتب. اسمه مكانته الثقافية، أهم أعماله، أهم مؤلفاته. انتبهوا، من هو منشئ مجلة الثقافة؟ بقول أحمد أمين. الآن نجي لجو النص. جو النص. ما هي أهم الأفكار؟ الموضوعات التي تناولها أحمد أمين في هذا النص. أنا بتحدث يعني كيف يمكن الإنسان أن يكون سعيداً؟ كيف يمكن للإنسان أن يكون سعيداً؟ هذه الفكرة الأولى. طبعاً بين إنه الإنسان يمكن أن يكون سعيد لأن السرور ينبع من داخل الإنسان لا من الظروف. عادة مثلا يمكن للإنسان أن يكون سعيداً كما ورد في نص فن السرور. نقول لأن السرور ينبع من داخل الإنسان، وليس من الظروف الخارجية المحيطة به، وليس من الظروف. ما قناعات أحمد أمين ما ترجع قناعات للإنسان، وليس من الظروف الخارجية التي تحيط به. إذا هو يقول إنه السعادة تنبع، يمكن
يمكن للإنسان أن يكون سعيدا ومسرورا. لماذا؟ لأن السرور كما يعتقد، كما يرى أحمد أمين، ينبع من داخل الإنسان وليس من الظروف الخارجية التي تحيط به فقط حسب. الآن الفكرة الثانية، هذه الفكرة الأولى، كيف يمكن الإنسان أن يكون سعيدا؟ السرور ينبع من ذاته. الآن الفكرة الثانية ذكر السبل، يعني الوسائل، يعني الطرق، السبل الطرق التي يمكن بها أن يحقق الإنسان الفرح والسرور، التي يحقق بها بواسطتها الإنسان الفرح والسرور. ما هي أهم الطرق؟ السبل يعني الطرق، الوسائل التي يحقق بها الإنسان الفرح والسرور. مثل طبعا هو ذكرنا قوة الاحتمال، نمسحوا الثاني جملة. أهم الوسائل، هاي الأفكار الموجودة بالدرس بشكل عام. ما هي أهم الطرق أو السبل التي تحقق الفرح والسرور للإنسان؟ كيف يمكن أن يتحقق الفرح والسرور للإنسان؟ عن طريق مثلا قوة التحمل، قوة تحمل المصائب، هاي طريقة من الطرق. اثنين، هاي طريقة. اثنين، ألا يعني أن يفكر الإنسان بنفسه كثيرا، وكأنها مركز العالم، يعني إنه هو كل شيء بهالدنيا والدنيا حواليه ولا شيء، يعني إنه هو أهم شيء، وكأنها خطأ. لازم الإنسان ما يفكرش إنه هو فقط الموجود من الدنيا، إنه العالم كله من حوله هو إله فقط، وكأنها مركز العالم. يعني كل إنسان منغلق على نفسه كثير. ثلاث، الجيم، أن يملأ وقت فراغه، أن يملأ بما هو نافع من العمل، بما هو نافع ومفيد من العمل. هذه طريقة ثالثة لتحقيق الفرح والسرور للإنسان. كيف يبحث الإنسان عن السرور؟ برأيي كما يرى أحمد أمين، كيف يبحث؟ هاي هون الوسائل والطرق والسبل التي يحقق بها الإنسان الفرح والسرور. الآن كيف يبحث الإنسان عن السرور؟ عندما لا يفكر بما هو سلبي، بل يوجه تفكيره بكل ما هو إيجابي، يعني كل ما هو جميل، وأن يجتهد في جعل السعادة، طبعا من طباعه، يعني أن يتعود عليها من طباعه ولا يضيعها فيما يقدر عيشه. إذا ثاني هون كيف يبحث الإنسان عن السرور؟ مش الطرق التي تحقق السرور، الطرق التي يتحقق بها السرور قوة تحمل المصائب، أن لا يفكر الإنسان بنفسه كثيرا وكأنها مركز العالم، يكون منغلق على نفسه، يعني أنه يفكر بس بحاله. أن يملأ وقت فراغه بما هو نافع ومفيد من الأعمال. الآن نقطة ثالثة، كيف يبحث الإنسان؟ أخي نقول فكرة ثالثة، أنا بلشت كيف يمكن الإنسان أن يكون سعيدا، وذكر الطرق التي السبل، الوسائل، الطرق التي يتحقق بها فرح السرور. بعدين كيف يبحث الإنسان عن السرور كما يرى أحمد أيضا.
عندما لا يفكر بما هو سلبي ويفكر دائما بما هو إيجابي، يعني جميل وحسن. وعندما يجتهد في أن يجعل السعادة طبعا من طباعه ولا يضيعها فيما يكدر عيشه، يعني ينغص حياته. هاي أهم ما ورد في جو النص. طبعا ثاني احنا مش ملزمين بأسئلة الكتاب كاملة، ومعاني الكتاب فقط معاني الكلمات اللي بالكتاب الأسئلة. نيجي الآن بالفقرة الأولى. ده شو فن السرور. يعني اعتبر أحمد أمين أن السرور هو فن كسائر الفنون، كيف فن الرسم، فن الهندسة، فن كذا. السرور أيضا هو فن كباقي الفنون. يعني كيف فن كتابة الشعر، كتابة القصة، الفنون الأدبية مثلا، هو السرور فن كباقي الفنون. هاي معناه العنوان. إذا خلصنا ثاني جو النص، شو الأشياء المطلوبة فيها بحياة الكاتب، الآن ندخل بالنص. بمشي معاكم فقرة. الفقرة الأولى: نعمة كبرى أن يمنح الإنسان القدرة على السرور. طبعا احنا ثاني بنحل الأسئلة الموجودة بالكتاب على كل فقرة، وإن وجدت أسبابه ويخلقها. انتبه كلمة ويخلقها للضبط اللي هتاخذ وياه بآل عمران. لا مضمومة ويخلقها إن لم تكن. بدنا نعطي معاني الكلمة. يمنح يعني يعطى، يمنح يعطى، يخلقها يصنعها أو يوجدها. إذا كانت موجودة في الكتاب شوف ناخذ زي ما هي بالكتاب. ما رح ثاني ما احنا مش مطالبين إلا بالمعاني اللي بالكتاب بس. خلاص. يخلقها يعني يصنعها. معنى شو طالب فيها؟ لأنه مش طالب هذه المعاجم بس مشان تفهم. شو السؤال اللي بدنا نحطه هون؟ ثاني اللي هو بالكتاب. لماذا يرى أحمد أمين؟ لماذا يرى أحمد أمين أن السرور نعمة؟ في ثاني سؤال اللي هو فن، في سؤال نعمة كبرى. الكذب باللي موجود بالفقرة. لماذا يرى أو كيف يرى أحمد أمين أن السرور نعمة كبرى؟ الجواب ثاني هيجي الجواب يقول لأنه يستمتع به إن وجدت أسبابه، عوامل يعني، ويخلقها. يعني كان موجود استمتع فيه، مش موجود بحاول يوجده. ويخلقها إن لم تكن. مين هي يخلقها؟ إن لم تكن. إنهاء عائدة على إيش ثاني؟ إنهاء. يخلقها اللي عائدة على أسبابه. إنهاء على من يعود أسباب؟ الأهم أسباب. إذا يكون السرور نعمة كبرى إذا استمتع الإنسان به عندما يكون موجودا، ويخلق هذه الأسباب، أسباب السرور إذا لم تكن. إن لم تكن يعني إن لم تكن موجودة، أن يستطيع أن يصنعها. ما الجذر اللغوي ليستمتع؟ ثاني الجذر اللغوي ليستمتع مثلا متعة. الجذر المطلوب هو منك أي كلمة جذرها، أما معاني الكلمات مطلوب بس بالكتاب. جذرها متعة بس، لا تحط شيء عن جذر نهائي. يستمتع جذرها متعة. أسبابه سبب. أسباب جذرها سببا. سرور ثاني السرور جذرها سبب. في كصورة فنية مثلا صور أسباب السرور بالشيء الذي يصنع. كصورة شبه أسباب صورة فنية. شبه أسباب السرور بالشيء الذي يخلق يعني يصنع. بس إذا أعطينا معنا الكلمات الفقرة الأولى ثاني جذور في صورة فنية اللي هو يخلقها اللي هي الأسباب، لا عائد على الأسباب. شبه أسباب السرور بالشيء الذي يخلق يصنع. فيش إيش مثال.
نيجي طبعا ما في عاطفة ثانية بالنصوص النثرية، العاطفة بس بالنصوص الشعرية. هاي مع الكلمات، وهاي أهم شيء شو السؤال الموجود بالكتاب على هاي الفقرة؟ هو نعمة، حط خط تحت كلمة نعمة. الفكرة هون بحكي عن السرور نعمة كبرى. أنا رح نيجي نتطرق إنه لماذا أكثر الكاتب كبرى. هاي نعتبرها اسم تفضيل، هو مش مطلوب معكم كمشتقات، بس أكثر الكاتب من استخدام اسم التفضيل. الاسم التفضيل رح أشرح لكم إياه بكون أفعل أو فعل كبرى للمقارنة بين الأشياء وبيان أفضليتها. لماذا يستخدم اسم التفضيل؟ للمقارنة، من جبت الكتاب للمقارنة بين الأشياء وبيان أفضليتها. نيجي الفقرة الثانية، هاي اسم تفضيل كبرى الثاني، أفعل أو فعل، أكبر كبرى، أصغر صغرى. اسم التفضيل بيكون على وزن أفعل للمذكر، فعل للمؤنث. لماذا يستخدم الكاتب، مش بس أحمد أمين، أي كاتب، لماذا يستخدم اسم التفضيل؟ للمقارنة بين الأشياء وبيان أفضليتها. هذا مثال عليها مثل كلمة كبرى. اسم التفضيل بيكون على وزن أفعل للمذكر، فعل للمؤنث. نيجي للفقرة الثانية، يعجبني القمر في تقلده هالة تشع سرورا. ما معنى الهالة؟ هالة معناها الدائرة من الضوء، الكلمات الموجودة بالمعجم ما حاطيها. الدائرة من الضوء تحيط بجرم سماوي وتشع بهاء ونورا. ويعجبني الرجل أو المرأة يخلق، انتبه للناس، يخلق حوله جوا مشبعا بالغبطة والسرور. هاي بعطي الآن صور من قدرة الإنسان على خلق السرور، صور من خلق السرور أو صناعة السرور، صور من الحياة مأخوذة، أشكال، خلينا نقول أشكال على خلق السرور أو وجود يعني أشياء تبعث السرور. مثلا القمر، اذكر أهم الصور التي يعني الصور التي تدل على خلق السرور، صنع السرور، أشكال تدل على خلق السرور، قدرة الإنسان على خلق السرور. مثلا صور القمر صورة تدل على السرور. القمر وهو يشع سرورا وبهاء، بهاء يعني إشراق ثاني، ونورا. بهاء هاي جذرها بهوى، جذرها بهوى، جذر معي. يشع هاي جذرها شعاع. يذكر الآن بدأ الفقرة الثانية أحمد أمين يذكر بعض صور وأشكال القدرة على خلق السرور أو الاستمتاع بأسبابه، الاستمتاع بعوامل أسباب السرور وخلقها. القمر وهو يشعر في تقلده هالة، طبعا في مليان صور هسه بس أخلص يعني. هالة من الدائرة التي تكون حول الجرم السماوي، الدائرة من الضوء تحيط بالجرم السماوي. ويعجبني هاي صورة القمر. اثنين الرجل والمرأة، هاي صورة أيضا تدل على القدرة على خلق السرور والاستمتاع به. يخلق حوله جوا مشبعا بالغبطة والسرور. الغبطة يعني السرور، الغبطة يعني السرور. ثم يتشربه، هاي الضمائر ثانية، يتشربه، شرحتكم مليان صور فنية. تشربه الهاء على مين هون؟ على كلمة جوا، على من يعود الضمير الهاء، على من يعود الضمير الهاء في يتشربه. يقول على جوا، على كلمة جو. محياه، شو نحكي كلمة محياه؟
محياه. محية ثانية اللي هي تقاسيم الوجه أو ملامح الوجه. محية هاي نقدر نعتبرها ثاني اسم مكان من حية اللي هي تعابير الوجه. هاي كمان اسم مكان، المكان الذي تظهر فيه الأشياء. تقاسيم الوجه، ملامح الوجه. كاتبها اللي كاتبها نشوف. لا مش مكتوب الكلمة. شو السؤال اللي هي المعجم خاطئ؟ أهم شيء عندي المعجم اللي فيه كاتب كلمات. غطاء البياض. المحية هاي كاتب مثلا المحية. كيف كاتب السؤال؟ هات من النص كلمة بمعنى المحية. مثلا نقول لك تقاسيم الوجه وملامح الوجه. مثالي الأول الآن. استخرج من الكلمة التي تقابل كلمة محية تقاسيم الوجه أو ملامح الوجه، وابحث عنه كما مش هتتأكد كما هو في دليل المعلم. كلمة بمعنى محية هي جبهة الدائرة، الكلمة التي تأتي بمعنى محية أو بنفس المعنى تقاسيم الوجه أو ملامح الوجه. يعني تستخرج كلمات تقاربها في المعنى. إذا شو اللي بيقارب كلمة محية في المعنى؟ تقاسيم الوجه أو ملامح الوجه. هاي في سؤال. وهي المعروف يتألق. تألق يجمع. مش مقبول، مش كاتبها من الكلمة. تشوف كيف كاتبها؟ كاتب يتألق يعني يشرق، يلمع. بعدين يكون ثاني مش كلماتي زي ما هي بالدليل. يتألق من الألق. شو جذر يتألق ثاني؟ ألق. هاي جذرها اللغوي ألق. دير بالك تعملها همزة وصل. إذا كتبت ألق هيك خطأ. لازم يكون قطع، لأن قلنا كل جذر لغوي يبدأ بهمزة لازم يكون قطع. إذا ما تقدر يتألق ألق. يتألق في جبينه يعني يلمع يشرق وجه الدليل. يتدفق في وجهه. يتدفق يعني يسيل بقوة. هي الماء مليانة صور فنية. ركزوا معي، الصورة الفنية بيجيب لك أي صورة مش شرط، بس هو السؤال الوحيد اللي بيجيبه ما بيلتزم بالكتاب. يعني هو ما راح يلتزم بس بالصور الموجودة بسؤال الكتاب، أي صورة موجودة بالدرس لازم نعطيها. الآن ركزوا معي بالصور الفنية. القمر تقلده هذا. شبه القمر بالفتاة التي تتقلد أو تلبس قلادة. من كلمة تتقلد يعني ترتدي قلادة. معنى تتقلد ترتدي أو تضع في عنقها قلادة. بالفتاة التي تضع في عنقها قلادة. قلادة طبعا تكون ايش؟ للتزين. ما هي قلادة للتزين. هاي من كلمة تقلده هالة. وشبه الهالة بالقلادة التي تلبسها الفتاة. وش تعبر عنه بطريقتك انت كمان صح. يخلق حوله جوا مشبعا من الغبطة والسرور. كما يمكن أعطيها صورة. شبه جو الغبطة والسرور بالشيء الذي يصنع. شبه جو السرور والغبطة بالشيء الذي يصنع. إذا فانتبهوا لتقلده هالة. تقلده يعني لبسه القلادة. كلمة التقلد تقلده هو لبس القلادة. الطوق يعني الطوق الجمال. هاي معناها جذرها قلدة. جذرها قلدة. تقلد لبس القلادة وجذرها قلدة. عندنا صورة فنية في كلمة يتشربه ثاني. يتشربه لأن في كلمة يتشربه اللي هي الجو. الجو يتشربه هاي عائدة على ايش؟ على الجو. كتبت لكم اياها شو؟ عائدة على الجو. انتبهوا للصورة بكلمة يتشربه، صورة فنية.
طبعا بالكتاب مش حاطط تحت خط، حاطط على الخط على كلمة ثانية، بس احنا مطالبين بكل الصور الفنية الموجودة بالدرس. هو الشيء الوحيد اللي بيجيبه خارج أسئلة الكتاب. يتشربه شبه جو الغبطة بالإسفنجة. ومين بيشرب المي؟ التي تشرب الماء. المفروض فيها مثل الإسفنجة تشرب ماء. وشبه الغبطة والسرور، ده ثاني والله دقيقة أنا أخطأت. يتشربه عائد على يعجبني الرجل أو المرأة يخلق حوله دقيقة بس حوله جوا مشبعا بالغبطة ثم يتشربه. تشرب ايش؟ الجو، اللي هو الجو. ايوه، شبه الغبطة والسرور بالماء الذي تشربه الإسفنجة. إذا كلمة يتشربه صورة فنية. مين هو اللي يتشربه؟ الجو. الجو بده يشرب ايش؟ الغبطة والسرور. يشرق في محياه. يشرق شبه جو الغبطة والسرور بالنور، الضوء، حبة النور الذي يشرق في ملامح وجه الإنسان في محياه. وشبه جو الغبطة بالضوء الذي يلمع في عينيه. عينيه مين؟ عيني الرجل. محياه اللي هو الرجل، محياه لها عائد على الرجل. وعينيه عينيه عائد على الرجل لها في محياه الرجل. يلمع في عيني الرجل. وجبينه كمان عائدة على الرجل، لها عائدة على الرجل. يتدفق ويتألق نفس الشيء كمان، يتألق. وشبه جو الغبطة بالنور أو الضوء الذي يتألق، يعني يلمع يشرق. هاي كل الصور الموجودة الهاء في تشربه عائد على الجو في محياه اللي هو الرجل، عينيه الرجل، جبينه الرجل، وجهه الرجل. هنعطيك الصور لكل يعني في كلمة تشربه ويشرق ويلمع ويتألق. الآن قدم لنا أحمد أمين في هذه الأسطر بعض الصور من الواقع، أشكال للغبطة والسرور، أو الخلق الاستمتاع ببعض جوانب أو مظاهر السرور في الطبيعة. بقدر أعطي أكثر من طريقة. تشع جذرها شعاع. الثاني تشع جذرها شعاع. قبل شوي. تشع جذرها شعاع. حوله إنها عائدة على الرجل. إنها عائدة على الرجل. إذا هو معطيني كيف يستطيع الإنسان أن يخلق السرور. مثلا يستطيع أن يخلق حوله جوا مشبعا، فيقول إنه يخلق أسباب سرور إن لم تكن موجودة. يصنعه أولا، وجوده أولا، ثم يتشربه وكأنه إسفنجة تشرب الماء، فيبدأ يلمع ويشرق في محياه. مش حاطط سؤال على فقط صور فنية حاطط. أنا بحل لكم الأسئلة الموجودة بالكتاب على كل فقرة. هاي كيف يستطيع الإنسان أن يخلق أسباب السرور.
نجي للفقرة الثالثة. يخطئ. ليش كتب الثاني يخطئ على نبرة؟ لأنها متطرفة وقبلها مكسور. خلينا نمسح. إذا الأسطر السابقة سطرين السابقان يتحدثان عن كيف يستطيع الإنسان أن يخلق أسباب السرور إن لم تكن موجودة، أو أعطاني بعض أشكال السرور الموجودة. إنه القمر يستطيع أن يتقلد الهالة فيعطيني جوا من السرور، وهكذا. يخطئ من يظن أن أسباب السرور كلها في الظروف الخارجية. فكرة حلوة يعني فعلا تتصل بواقعنا، إنه الناس يفكروا إن أسباب السرور الأولاد والمال والعقارات وما إلى ذلك، إنه الظروف الخارجية هي التي توجد السرور، وهذا خطأ كما يرى أحمد أمين، وأنا أرى أيضا نفس رأي أحمد أمين. يخطئ. ثاني يخطئ كتبت الهمزة على نبرة لأنها متطرفة وقبلها مكسور. طبعا هو بيسألك بالنص بس أنا بجاوب. شاطر قوي. متطرفة وقبلها مكسور، والكسرة يناسبها الياء. كسرة يناسبها الياء، هاي يسموها ياء مهملة. جذرها خطأ. هاي الجذر النون. فيشترط ليسر. يسر يعني يصبح مسرورا. يسر يعني يشعر بالسرور. هاي جذرها سرارة. مالا. إذا ما هي أهم الظروف الخارجية التي يظن الإنسان أنها أسباب السرور؟ المال والبنين والصحة. الظروف الخارجية. ما هي الظروف؟ إذا قصد الكاتب بالظروف الخارجية، أو أعطي سمي واذكر بعض الظروف الخارجية التي يظن البعض أو كثير من الناس أنها هي سبب السرور كله، اللي هي المال والبنون الأولاد والصحة. في منهم يقول لك البيوت والعقارات. أحمد أمين ضد هذا المبدأ، يقول إنه العوامل الخارجية، الظروف الخارجية ليست هي سبب السرور كله. يعتمد. ما رأي أمين بهذا؟ يقول أن السرور يعتمد على